أسعد الله أوقاتكم بكل الخير والمودة. أصدقائي الأعزاء، في قديم الزمان كان هناك ملك يعيش على إحدى جزر إنجلترا. كان لديه ابنة جميلة جدا. الأميرة الجميلة كانت تعيش مع والدها في قصر ضخم. كانت جدران القصر مصنوعة من الرخام، وأعمدته مغطاة بالفضة، والأثاث داخله كان غاية في الجمال والقيمة. لكن المشكلة كانت أن هناك شجرة بلوط ضخمة تنمو أمام أكبر نوافذ القصر، مما يمنع دخول الضوء إلى الداخل ويعيق سكان القصر من رؤية الخارج. لم تكن هذه المشكلة الوحيدة، إذ أن جميع مصادر المياه المحيطة بالقصر قد جفت منذ سنوات عديدة، وكان على الملك والأميرة أن يحصلوا على الماء من مسافات بعيدة تحملها الجمال بعد رحلة تستغرق عدة أيام. في يوم بلوغ الأميرة ماري سن الرشد، قالت لوالدها: والدي العزيز، قصرنا جميل وقيم جدا، وهذا ما يجعلنا نبقى فيه، لكن كما ترى شجرة البلوط الضخمة التي تغلق النوافذ تحرمنا من الهواء النقي وضوء الشمس، ومع عدم وجود مصادر مياه قريبة نحن دائما نعاني من نقص الماء. ألا يمكننا إيجاد حل لهذه المشكلات؟ كان الملك مشغولا بأمور المملكة لدرجة أنه بالكاد كان يجد وقتا ليرتاح، لكنه أصغى إلى شكوى ماري العادلة وقال: أنت محقة يا ابنتي، سأصدر أوامري فورا بحفر بئر في حديقة القصر وقطع تلك الشجرة المزعجة. كما وعد الملك، في صباح اليوم التالي استدعى رجاله وأمرهم بقطع الشجرة وحفر بئر في الحديقة. توجه 6 رجال أقوياء يحملون الفؤوس نحو شجرة البلوط القديمة، وبدأوا بضرب جذعها المجعد بفؤوسهم الحادة. ومع كل ضربة كانت قطع كبيرة من الشجرة تتساقط على الأرض. لكن قبل أن يتمكنوا من ضرب الفأس للمرة الثانية، كانت القطعة المقطوعة تعود وتلتصق بجذع الشجرة، وفي كل مرة تضرب فيها الفؤوس كان المشهد يتكرر بنفس الطريقة. قيل إن هذه الشجرة مسحورة، وكل محاولة لقطعها كانت تأتي بنتائج عكسية. كلما ضربت الفؤوس الشجرة كانت الشجرة تزداد سماكة وصلابة. هرب رجال القصر من الشجرة في حالة من الخوف، وأخبروا الملك بكل ما حدث. في البداية لم يصدق الملك، وقال إنه يريد أن يرى الأمر بنفسه. وعندما جاء الملك مع رجال الفؤوس تكررت الظاهرة نفسها. مع كل ضربة فأس كانت الشجرة تصبح أكثر سماكة وصلابة. ابتعد الملك عن المكان على الفور، وأصدر أوامره إلى المرسلين في القصر قائلا: اذهبوا إلى كل أرجاء المملكة، ومروا بكل المدن والقرى، وأخبروا الجميع أنني سأمنح كيسا من الذهب لمن يستطيع إبطال السحر وقطع هذه الشجرة. ركب المرسلون أفضل الأحصنة وانتشروا في جميع أنحاء المملكة لنشر الأمر. وفي غضون أيام قليلة عرف الجميع بالخبر تقريبا، ما عدا عائلة العم توم العجوز التي كانت تعيش في مكان بعيد ومنعزل مع أبنائه 3 بول وهنري وجيم، الذين لم يسمعوا شيئا عن المسألة. أما من سمعوا الخبر فقد انطلقوا بفؤوسهم من كل أنحاء البلاد. كان كل واحد منهم يعتقد أن الأمر بسيط، وقال لنفسه: إنها مجرد شجرة مهما كانت سميكة أو صلبة، 10 ضربات وسأقطعها، وإذا حصلت على كيس الذهب سأصبح غنيا. لكن الواقع كان مختلفا تماما. لم يتمكن أي من هؤلاء الرجال، حتى الأقوى بينهم، من قطع الشجرة السحرية التي تغطي نوافذ القصر. كلما ضرب أحدهم الشجرة كانت القطعة التي تقطع تعود وتنمو، مما يجعل الشجرة أكثر سماكة وقوة. وبمرور الوقت أصبحت الشجرة أكثر سمكا ب3 أضعاف، وأصبح محيط جذعها واسعا لدرجة أنه كان يتطلب 5 أشخاص يمسكون أيدي بعضهم البعض لإحاطتها. عندما أدرك الملك أن قطع الشجرة أمر مستحيل، فكر قائلا: إن لم نتمكن من قطع الشجرة
فلنحفر بئراً في الحديقة لنحصل على ماء عذب للشرب. ثم أمر 10 من رجال القصر بالبدء في حفر البئر. أصدر الملك أمراً بحفر بئر في مكان مناسب داخل الحديقة واستخراج الماء. بدأ الرجال بالحفر باستخدام المعاول والمجارف الحادة، لكن ما حدث كان غريباً. بدلاً من أن يتعمق الحفر في الأرض، بدأت تظهر تلة كبيرة كلما استمروا في العمل. استمر العمال في الحفر بإصرار حتى المساء، وعندما أنهكوا تماماً كانوا قد صنعوا تلة ضخمة بدلاً من حفرة. عندما أدرك العمال أن جهودهم تذهب سدى، ذهبوا إلى الملك ليخبروه بما حدث. فتح الملك عينيه بدهشة، وامتزجت مشاعره بين الغضب والخوف، وقال: يبدو أن هذا القصر مبني على أرض مسحورة. الأفضل أن أترك هذا القصر وأبني قصراً جديداً في مكان آخر. عندما شارك الملك فكرته مع ابنته الأميرة ماري، اعترضت على هذا القرار وقالت: يا أبي، إذا لم نجد في مملكتنا الواسعة من يستطيع قطع تلك الشجرة العجوز أو حفر بئر في الحديقة، فما الفائدة من حكم هذه المملكة؟ أقترح أن تزيد المكافأة التي وعدت بها، وسنجد من يستطيع تحقيق ما نطلبه. وجد الملك كلام ماري منطقياً، فأرسل منادياً جديداً إلى كل أرجاء المملكة يحمل إعلاناً يقول: يا أيها الناس، اسمعوا وعوا، الملك سيمنح من يستطيع قطع الشجرة السحرية وحفر بئر في الحديقة يد الأميرة ونصف المملكة مكافأة. أما من يفشل في المحاولة فسينفى من البلاد. رغم المكافأة المغرية، تردد الناس في المشاركة، فذكريات عجز أقوى الرجال عن قطع الشجرة ما زالت حاضرة، واعتقد الجميع أن محاولة العبث بتلك الأرض السحرية لن تؤدي إلا إلى الهلاك. تحدث الكثير من الناس فيما بينهم قائلين: حقاً المكافأة عظيمة جداً، الزواج من الأميرة والحصول على نصف المملكة، ولكن من الأفضل التخلي عن هذه الجوائز بدلاً من الدخول إلى الحديقة المسحورة. غالبية الشعب كانت تفكر بهذا الشكل، لكن في المقابل كان هناك العديد من الفقراء الذين رأوا الأمور بشكل مختلف. كانوا يقولون فيما بينهم: لا شك أن الحديقة وشجرة البلوط العجوز مسحورتان، لكننا نعيش بالكاد على الكفاف، بلا مأوى يحمينا من حر الصيف أو برد الشتاء، وملابسنا بالكاد تسترنا. صحيح أن العبث بالأشياء المسحورة قد يجلب الكوارث، ولكن أي كارثة أسوأ مما نحن فيه يمكن أن تصيبنا. من الأفضل أن نجرب حظنا. إذا نجحنا فسنصبح أغنياء ونغير حياتنا، وإذا فشلنا فلن نموت من الجوع هنا، بل ننفى إلى بلد آخر، وربما نجد هناك حياة أفضل. وبسبب كثرة الفقراء في البلاد، انطلق مئات الأشخاص إلى القصر، يحملون معهم المعاول والفؤوس والمجارف، منتظرين دورهم لتجربة حظهم. عندما يأتي دور أحدهم، كان يسمح له بدخول حديقة القصر تحت مراقبة الحراس، وبعد محاولة قصيرة يفشل في مهمته ويتم طرده خارج البلاد برفقة أحد الحراس. بينما كان الجميع يحاولون حظهم، نعود إلى كوخ العم توم الفقير. بسبب انعزال منزلهم عن الطرق الرئيسية، لم تصل أخبار الملك إليهم حتى الآن. في ذلك اليوم كان الابن الأصغر جيم ينظف الأعشاب الضارة من بين نباتات الكرنب في حديقتهم، وعندما عاد إلى الكوخ وقف عند النافذة ينظر إلى الحقول. فجأة رأى من بعيد 2 من الغرباء الفقراء يمران عبر الطريق الريفي، فنادى على والده قائلاً: أبي، هناك رجلان فقيران يمران من هنا، هل تسمح لي بدعوتهما إلى المنزل لإطعامهما؟ عندما اقترح جيم على والده دعوة الرجلين الفقيرين لتناول الطعام، ثار عليه شقيقاه بول وهنري وقالا: وكأن لدينا طعاماً وفيراً لنشارك به، تريد أن تدعو الغرباء وتطعمهم أيضاً؟ اجلس في مكانك واصمت. لكن العم توم لم يكن يشاركهما نفس الرأي، فقال: لماذا تتحدثان بهذه الطريقة؟ الإحسان شيء جميل. هيا يا جيم، اذهب وأحضر هذين الرجلين إلى المنزل، لدينا بعض حليب الماعز ونصف رغيف من خبز الذرة في المطبخ ليدفئا بطونهما. أسرع جيم وأحضر الرجلين إلى الكوخ، وبعد أن تناولا الطعام وشبعا سألهم العم توم: حسناً، أخبراني، من أين أنتما وإلى أين أنتما ذاهبان؟ بدأ أحد الرجلين يجيب:
نحن شقيقان فقيران، نعيش في قرية صغيرة تبعد يومين عن هنا، لا نملك أرضاً لنزرعها أو محصولاً نحصد منه، لذا عندما أعلن مبعوثو الملك البيان خرجنا فوراً لتجربة حظنا، إما أن ننجح أو يتم نفينا. لم يكن العم توم وأبناؤه قد سمعوا عن بيان الملك، فاستفسروا بفضول: ما هذا البيان الذي أعلنه الملك؟ لم نسمع شيئاً عنه. روى الرجلان لهما تفاصيل الشجرة التي لا تقطعها الفؤوس والأرض التي لا تحفر، ثم ودعوهما قائلين: علينا أن نغادر قبل غروب الشمس لنصل إلى القصر. بقي جيم متأثراً بما سمعه طوال الليل، ولم يتمكن من النوم. كان يفكر في الشجرة التي لا تقطعها الفؤوس والأرض التي لا تستجيب للمعاول. عند الفجر استيقظ مبكراً، حلب الماعز، جمع البيض من الدجاج، وعندما وجد دجاجة بيضاء كبيرة جالسة على بيضها غطى جسمها بقطعة قماش قديمة وقال مبتسماً: يبدو أنك ترقدين على البيض لتفقسي صغارك أيتها الدجاجة الجميلة. سأضع الطعام أمامك لتتناوليه وأتركك براحتك. إذا غادرت عشك بحثاً عن الطعام ستبرد البيضات ويموت الصيصان قبل أن يفقسوا. راقب المشهد من بعيد كلب أبيض كان يقف بالقرب من القن. كان الكلب صديقاً مقرباً لجيم، وعندما رأى لفتة جيم اللطيفة نبح بصوت عال وكأنه يشكره على حسن معاملته للدجاجة. عندما عاد جيم إلى المنزل وجد والده وإخوته مستيقظين. توجه إلى والده قائلاً: أبي، كما تعلم نحن أيضاً أناس فقراء، إذا سمحت لي أود أن أجرب حظي في قطع شجرة البلوط وحفر البئر. ضحك بول وهنري ساخرين من طلب شقيقهما الصغير وقالا: جيم، كم شجرة قطعت في حياتك وكم بئراً حفرت؟ كل من جرب حظه قبلك كانوا رجالاً أقوياء وذوي خبرة ولم ينجحوا، كيف تتوقع أن تنجح أنت؟ لكن العم توم وبخ ابنيه قائلاً: لا يمكن معرفة الحقائق دون تجربة يا أولاد، التجربة ضرورية قبل إصدار الأحكام. أنا أؤيد جيم، إذا أراد الذهاب وتجربة حظه فأتمنى له التوفيق. شعر جيم بسعادة غامرة وبدأ في تجهيز نفسه. ارتدى أفضل ملابسه وحمل حقيبة صغيرة بها بعض الطعام، ثم ودع والده وإخوته وانطلق. بعد مغادرته بفترة قصيرة شعر بول وهنري بشيء من القلق وقالا: لا يمكننا تركه وحده، إذا كان يريد تجربة حظه سنجرب نحن أيضاً. جهزا نفسيهما سريعاً ولحقا بشقيقهما. بينما كانوا يمشون لاحظ بول أن الكلب الأبيض صديق جيم يتبعهم، فقال ساخراً: انظروا إلى هذا الكلب الغبي، يبدو أنه يعتقد أننا ذاهبون في نزهة. التقط هنري حجراً من الأرض محاولاً طرد الكلب، لكن جيم منعه بغضب قائلاً: هذا كلبي وليس لكم الحق في إيذائه، إذا أراد أن يأتي معي فهو مرحب به. ضحك الأخوان وقال بول: حسناً، لا تغضب، خذه معك، كيفما كان ستفشلون أنت والكلب في القصر وتنفون من المملكة. استمر الإخوة الثلاثة والكلب الأبيض في طريقهم نحو القصر. قرب الظهر، وعندما كانوا يمرون بجانب غابة توقف الكلب فجأة وبدأ يصيح بصوت عال. بدأ الكلب الأبيض ينبح بصوت عال، وفي الوقت نفسه بدأت أصوات ضرب الفأس على جذوع الأشجار تتردد من أعماق الغابة. سأل بول: ما هذا الضجيج؟ ما الذي يحدث؟ رد هنري ساخراً: أي شخص لديه أذنان يستطيع أن يدرك أن هذا صوت فأس يقطع الأشجار؟ يبدو أن هناك حطاباً يعمل في الغابة. سأل بول مجدداً: لكن لماذا ينبح كلب جيم الأبيض بهذه الطريقة؟ أجاب هنري وهو يضحك: الأمر واضح، الكلب غبي مثل صاحبه، لا يعرف متى عليه أن يصيح. عندها تدخل جيم قائلاً: أنتم تتحدثون كلاماً بلا معنى، لمعرفة الحقيقة يجب على الإنسان أن يرى بعينه ويلمس بيده. سأذهب لأرى مصدر هذه الأصوات، ربما يحاول الكلب الذكي أن يخبرني أن هذه الأصوات ليست عادية. ضحك الأخوان على كلام جيم حتى لم يستطيعا التوقف. قال هنري بسخرية: الرأس الفارغ يدفع ثمنه القدمين، اذهب إذن، ابحث في أعماق الغابة وضيع وقتك.
لم يلتفت جيم إلى سخريتهم وتوجه إلى داخل الغابة بينما تبعه الكلب الأبيض. لم يبتعد أكثر من 50 خطوة عندما وجد الفأس، لكن الأمر العجيب أن الفأس كانت تعمل بنفسها، تضرب جذع شجرة ضخمة دون أن يمسكها أحد. وقف جيم مصعوقا مما رآه، وشاهد الفأس تسقط الشجرة بضربتين أو 3، ثم تحركت مباشرة لتبدأ في قطع شجرة أخرى. تحدث جيم بدهشة: ما هذا؟ كيف تستطيع الفأس أن تعمل بنفسها؟ المفاجأة الكبرى كانت أن الفأس تحدثت قائلة: أنا فأس سحرية، وجدت لأساعدك، خذني معك، سأكون مفيدة لك عندما تحتاجني. لم يتردد جيم لحظة، أمسك بالفأس وعلقها على حزامه، ثم عاد إلى أخويه بسرعة وهو يشعر بحماسة كبيرة وثقة متزايدة. واصلوا السير لمدة ساعة أخرى حتى سمعوا أصواتاً تأتي من داخل شجيرات، وفي نفس اللحظة بدأ الكلب بالنباح بأعلى صوته، فقال بول: هذا الكلب الأحمق كلما سمع أي صوت يبدأ في النباح. ثم أضاف: ربما لا يعرف أن الكلب الذي ينبح في وقت غير مناسب يقطع رأسه. ضحك هنري وقال: ماذا سيحدث؟ هذا الكلب يشبه صاحبه، حيوان غبي. لكن جيم لم يهتم بالسخرية، وقرر أن يذهب ليكتشف مصدر الصوت القادم من بين الشجيرات. ثم قال: كلبي أكثر ذكاء منكما، فاندفع فوراً إلى الشجيرات. وعلى الرغم من أنه كان متعباً، إلا أنه عندما سار نحو 50 خطوة اكتشف مجرفة، لكنها كانت مجرفة غير مشابهة لأي مجرفة أخرى، كانت تدفن في الأرض وكانها تخرج تربة من تلقاء نفسها. فزع جيم وسأل: ما هذه المجرفة؟ لا أحد يمسك بها وأنت تطرد التربة بنفسك. فأجابت المجرفة: أنا المجرفة التي تريدها يا جيم، ضعني على كتفك وخذني معك، فربما أكون مفيدة في المستقبل. ففعل جيم كما قالت، وركض ليصل إلى إخوته. وعندما رآه بول وهنري ضحكوا وقالوا: يا له من مسكين، هذا هو بسبب عقله الضعيف، فتعب مرة أخرى. واصلوا السير لفترة أخرى حتى وصلوا إلى مجرى نهر جار، ثم بدأ الكلب يطلق صوته مرة أخرى. ففكر جيم في تلك الأصوات التي تصدر من الكلب قائلاً: من أين يأتي هذا النهر؟ وما نوع الماء البارد والعذب الذي يحتويه؟ سأذهب لأكتشف مصدره. فبدأ في متابعة اتجاه النهر، لكنه لم يصل بسهولة إلى هدفه لأن المصدر كان بعيداً، لكنه وصل في النهاية عندما بدأت الشمس في الغروب. عندما وصل إلى المكان الذي يخرج منه الماء، اكتشف أن هناك عين ماء تخرج من الأرض، لكنه لم ير ذلك. بدلاً من ذلك رأى جوز كبيرة، وكان الجوز مميزاً للغاية. كان الماء يخرج من ثقب فيه. فسأل جيم: ما نوع هذا الجوز؟ لم أرى جوزة تنبع منها الماء من قبل. أجاب الجوز: أنا لست مجرد جوزة، بل جوزة تتحدث. وأضاف: سأكون مفيدا لك يا جيم، خذني وضعني في جيبك، لكن إذا كنت لا تريد أن تبتل ملابسك يجب عليك سد الثقب الصغير في جسمي. وعندما سمع الكلب هذا الكلام ركض بسرعة وأحضر قطعة من الطحلب بأسنانه. لقد سد الثقب وركض بسرعة نحو قصر الملك. وعندما اقترب من القصر لاحظ 3 رجال قادمين نحوه. وعندما اقترب أكثر تعرف على رجلين فقيرين كانا قد استضافوهما في منزلهم في اليوم السابق وأطعموهما. أما الرجل الثالث فقد كان جنديا يرتدي درعا فولاذيا ويحمل سيفا حادا في يده. فسأل جيم الجندي بحزن: عذرا أيها الجندي، ما هي جريمة هذين الرجلين الفقيرين؟ إلى أين تأخذونهما؟ فأجاب الجندي بصوت مليء بالحزن: أنا أيضا لا أشعر بالفخر في عملي، ولكن ماذا أفعل؟ يجب علي تنفيذ أوامر الملك. هذان الرجلان قاما بقطع شجرة في حديقة القصر وحفر بئر، لكنهما فشلا في مهمتهما، لذلك أمر الملك بنفيهما. لن يعودا إلى هذا البلد بعد الآن. شعر جيم بالحزن الشديد، لكنه لم يستطع فعل شيء وواصل طريقه. عندما اقترب من بوابة القصر خرج 3 أشخاص آخرين. كان هؤلاء هم إخوانه بول وهنري وجندي آخر. وعرف جيم أن ما حدث لهم كان مشابها لما حدث لهؤلاء الفقراء. اقترب منهم بهدوء وحاول أن يشرح لهم كم هو حزين. عندها قال هنري بصوت خال من أي سخرية: ما أجمل أننا التقينا هنا يا أخي العزيز.
لا تدخل إلى القصر، فهناك شجرة وأرض مسحورة. لا تحاول أن تجرب حظك هناك. كما ترى، ما حدث لنا قد يحدث لك أيضاً. إذا تم نفيك أيضاً، ماذا سيحدث لوالدنا المسكين؟ سيكون كل عبء المنزل عليه، من حلب الماعز إلى إطعام الدجاج وري الحديقة وتنظيف الأعشاب الضارة. هو لن يتمكن من القيام بكل ذلك بمفرده، وربما يموت من الجوع. عد إلى المنزل بينما ما زال أمامك وقت. نحن لا يمكننا البقاء في وطننا. عليك أن تعتني بأبينا. عيني جيم امتلأت بالدموع. على الرغم من سخريتهم، كان يعلم أن إخوانه ليسوا سيئي القلب، فقال: أنتم على حق. أتعلمون، أبي سيواجه صعوبة كبيرة في العيش بمفرده، لكنه سيتدبر أمره رغم ذلك. أما أنتم، فأنتم ستذهبون إلى الخارج، وإذا فزت أنا يمكنني أن أنقذكما وأساعد الآخرين الذين يعانون مثلنا. لذلك لا أريد أن أسمع نصيحتكما في هذا الشأن. بينما كان جيم يبتعد عنهم، كانت أفكاره مليئة بالتحديات التي ينتظره، لكنه كان يعلم أنه مهما كانت العواقب فهو ماض في سعيه لتحقيق هدفه، بغض النظر عن الصعاب التي قد تواجهه. رفض جيم الاستماع إلى تلك الكلمات، ودخل إلى القصر خلفه كلبه الأبيض. فقال له الملك ورجاله الذين كانوا معه: يبدو أنك تريد أن تجرب حظك يا فتى، ولكنك ترى أن هذه الشجرة صعبة جدا. إذا كنت تريد أن تبدأ بقطعها، جرب غدا. أجاب الشاب: إضاعة الوقت ليس أمرا جيدا يا جلالة الملك، يجب ألا نؤجل عمل اليوم إلى غد. إذا سمحت سأبدأ بقطع الشجرة فورا. في تلك اللحظة لفتت عيون جيم الأميرة الجميلة ماري ذات الشعر الأصفر والعينين الزرقاوين الدافئتين. كانت جميلة للغاية، وحتى أنها نظرت إلى جيم وكأنها تقول له: إن شاء الله ستفوز، لقد أعجبتني. لم يرفض الملك طلب جيم وقال: حسناً، إذن ها هي الشجرة، هيا قطعها. على الفور أخرج جيم الفأس المعلق في حزامه وضرب الشجرة الضخمة بكل قوته. فور أن ضرب رأس الفأس الجذع، بدأت الفأس تعمل بنفسها، ولم يكن على جيم أن يبذل أي جهد. كانت الفأس تتحرك بمفردها، وكأنها تقوم بعملها بسرعة هائلة وبقوة مذهلة، حتى أنه في أقل من دقيقة كانت الشجرة الكبيرة قد سقطت على الأرض محدثة صوتا مدويا. بدأ الملك والأميرة ماري ومن كانوا هناك في التصفيق لجيم دون أن يدركوا، بينما ركضت الأميرة نحوه وأمسكت بيده الملطخة بالجلد وقالت له: أنت أقوى وأكثر براعة من أي شخص رأيته حتى الآن. أهنئك من قلبي، إن شاء الله ستتمكن من حفر البئر أيضا. هنأ الملك جيم أيضا، لكنه قال: لكن الآن بدأ الظلام يسود. إذا أردت يمكننا تأجيل حفر البئر إلى الغد. أجاب جيم مذكرا الملك بعادته في عدم تأجيل عمل اليوم إلى غد: لا يجب أن نؤجل عمل اليوم إلى غد سيدي. ثم أخذ معوله وتوجه إلى المكان المخصص لحفر البئر. كان جيم يتبع الرجل، وعندما أخذ المجرفة ورفع أول قطعة من التراب وألقاها خارجه، بدأت المجرفة تعمل بنفسها مثل الفأس. كانت المجرفة تغرز في الأرض بقوة، لدرجة أن الذين شاهدوا ذلك قالوا إن الأرض كانت تنكسر كما لو كانت تقطع باستخدام سكين زبدة. خلال بضع دقائق بدأت حفرة عميقة تظهر، وعندما وصل جيم إلى قاع الحفرة أخرج من جيبه الجوزة السحرية وأزال الطحلب الذي كان يسدها. اندفعت المياه من الجوزة بكثرة لدرجة أن الشاب كاد أن يغمر بها، وبعد دقيقة امتلأت الحفرة بالماء العذب البارد والحلو، وبدأ الماء يفيض منها ويتدفق كأنه سيل صغير. نظر الملك إلى الشاب ومد يده ليصافحه قائلا: لقد فزت يا فتى، سأعطيك نصف مملكتي وابنتي. لكن أكثر شيء لفت انتباهي في كل ما فعلته هو أن أول قطرات الماء التي خرجت من هذه الحفرة كانت لامعة كالمعدن الثمين، ولم تكن هناك أي قطرة طين. كيف فعلت ذلك؟ أجاب جيم: هذه الحفرة هي حفرة أمنيات يا جلالة الملك، هي مسحورة، مياهها تعالج كل الأمراض، وكل من ينظر إليها ويتمنى أمنية ستتحقق له. حينها تألق بريق في عيني الملك وقال: إذن ستقوم أنت أولا بتمني أمنيتك، ثم ابنتي، ثم أنا. هيا قل أمنيتك. نظر جيم إلى الحفرة وقال:
أيتها الحفرة السحرية، أجعل الملك يعفو عن أولئك الذين أبعدوا إلى الخارج بسبب فقرهم وظروفهم القاسية، الذين اضطروا لقطع شجرة البلوط القديمة، وأعطهم 100 قطعة ذهبية، ودعيهم يعيشون في بلادهم ويكونون سعداء. تأثر الملك كثيرا بهذه الكلمات، وأعطى أمرا لقائد الحرس بأن يعاد كل من أرسل إلى المنفى، ويعطى لكل منهم 100 قطعة ذهبية. ثم التفت إلى ابنته وقال: والآن حان دورك يا ماري، ماذا ستتمنين من الحفرة؟ اقتربت الأميرة بغضب من الحفرة وقالت بصوت خجول: الحمد لله، إن والدي هو أفضل الآباء وأحب الناس إلى قلب الشعب. ثم قالت الأميرة: أنت أيضا شخص رائع يا جيم، أيها الحفرة السحرية، أتمنى أن تجعليني وجيم سعيدين معا. كانت هذه الكلمات محل تصفيق من جميع الحضور، وقال الملك: جيم شخص ثمين جدا، ومن اليوم فصاعدا سأعلن نصف مملكة له. بعد وفاتي سيكون هو ملك المملكة كلها، وأتمنى أن يكون أطفال جيم وابنتي ماري حكاما مفيدين لهذه الأرض. ثم قبلت الحفرة السحرية جميع الأمنيات الثلاث، وعاش شعب المملكة سعيدا لقرون طويلة. إلى هنا أصدقائي الأعزاء انتهت قصتنا لهذا اليوم. انتظرونا في قصة جديدة قادمة قريبا بإذن الله تعالى. لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم الإشعار. في أمان الله، السلام عليكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. اللهم صل وسلم وبارك